السلام عليكم جميعا وأسعد الله مساكم. إن شاء الله راح نسوي خلطة بهارات تصلح للدجاج المشوي. المجموعة اللي قدامنا هذه راح نشوف إيش أسميها سوا بإذن الله، ولكن المقادير راح نكتبها على الانستغرام والتليجرام. كزبرة، كايان بيبر اللي هو الشطة، الفلفل الأحمر وفلفل أحمر خشن، حبوب الخردل، ثوم بودرة وملح البحر خشن، وبصل بودرة وفلفل أسود، حبوب القهوة مطحونة، وسكر بني. حطينا سكر البني، حطينا القهوة، بسم الله، فلفل أسود، البصل والثوم، بسم الله، الكزبرة الناشفة، الملح الخشن ملح البحر، الكايان بيبر اللي هو الشطة زي ما قلنا، والفلفل الخشن مطحون، حبوب الخردل. هذا الشكل اللي طلع معانا ممتازة جدا، ولكن سبايسي، حارة صراحة، مع العلم اني انا مقلل شوي الشطة. بالنسبة لهذه البهارات ما في شيء اساسي، ما في شيء لازم، ما في شيء كان المفروض، بالعكس كل واحد وذوقه ومذاقه. البهارات صارت معانا جاهزة وحطيناها بعلبة، بسم الله نسكرها.